خوت واحد السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في الاخوت فيديو ديال الخوت. الاخوان غبرنا واحد السيمانه خوت السموحات غبرنا عليكم هاد السيمانه هادي. الخوت كيف العاده الا كنتي اول مره كتشوف هاد القناه غتهبط لتحت غتفرقعونا بلي لايك، تفرقعونا بلي زابوني ان شاء الله. اخوان دابا عندنا 300 ابوني، خصنا نوصلوا 1000 ابوني ندخلوا 2020 نكونوا وصلنا 1000 ابوني. اخوت يلا اخوت بارطاجيو معكم فيديوهاتكم الخوت وخليكم الخوت مع الفيديو والبارطاج الخوت، بارطاجيو اللايك. المهم الخوت ندخل الفيديو نلقى فيه بزاف ديال الخوت. يلا الخوت خليكم مع الفيديو. سير الله السلام عليكم الخوت. الاخوه اليوم غادي نصوروا واحد الرياكسيون عشان على لي فيديوهات الخوت. لقينا واحد الفيديوهات في واحد الباج الانستغرام وزيناهم وغنديروا الرياكسيون اليوم الخوت. على ما اظن هذه الرياكسيون رقم 2 ولا 3 لكم الخوت مع الفيديو. الخوت دابا غنبداو باول فيديو. كيفاش كيموت عشيرك ويسول فيك، كيسول عليه. الله يرحمه غادي يجي ما فيهاش. صافي نقيه مشى جا طامبو ما فيهاش، مشى لجهنم، ما كاين اللي هادي ولا ما فيهاش. صافي عشيرك قالت ما فيهاش، قال لك داك عشيرك الكذاب. شوفوا الخوت الفيديو عشيرك الكذاب. احنا كبرنا في الدار والوالدات ابدا عن جد. انا الوالد كان كيديني لونطريمون تنتفرجوا كل سيمانه في الطوموبيل وتيصلايو وتمشيو نتفرجوا في الدراري معاهم. الوالد عندي انايا باين تيخدم، تيهز الكراط من النهار اللي جايني هو تيخرج من 8 الصباح ل 8 الليل. الوالد باقي في بلاصتو الطوموبيله ما دارهاش. شتي سمعتو الخوت؟ هذا هو عشيك الكذاب الخوت. سمعتو ما سمعتوش؟ هذا هو عشيك الكذاب الخوت. ما تثقوش المراه في الدراري، ما تثقوش مع الخوت لا حساب. لا على بنيتو زويونه اخوان. الكوبيرتي الاخوان، الكوبيرتي نخافو من الكوبيرتي الخوت. دوز حيد. هذا واحد المش كيشخر، ما عرفتش فري ولا ماشي فري. ولا وزتو فيه مش يشخر. هذا راه امبوسيبل الخوت. هذا ميكروب بلوتوث 100% الخوت. هذا الميكروب بلوتوث على ما اظن دايرين شي مزيكا بحال هكا وحاطين حدا المستعمر هو اللي كيشخر. اما داير امبوسيبل اصلا المشاش اللي شفتو صاد فمو كيدير يشخرو خوت. اللي جاتني انا امبوسيبل. الا كانت جاتكم الخوت فري كومونط تقولوا لنا واش بصح ولا ماشي بصح الخوت. قال كيفاش كنكون كناكل كيبان لي صحابي جايين عندي. شوف الخوت شوف مشى دغما داكشي ما تطيح لك دغما مشى طاكوس بدغما الخوت. واو لاش تكفيتي فيها خود. لاش مشيتي فيها هذا مشيتي فيها ما فيهاش باكس. عطيت شي كونفيرتور ديال شي واتساب ما عرفتش. شوفوها توحشتك مروه زيد اقرا. هي غادي تكتب له على ما اظن تكتب له هي. قالت له مروه بدلات النيم ديالها من زمان. سمعوا شنو يقول له هو؟ قالوا يا اختها شيماء. شكون انت زعما؟ توحشتك من الاخر، توحشتك شيماء. هي جا في الطريق كتطحن. بيان جويليك اصاحبي، ياك بيان جويليك هادشي بيان جويليك. قال لك اون ديما ما مكتوباش بيان اون شي حاجه. انا صحابي نهار تصحيح الفرد. تبعت فين داك اللي جايب واحد ونص ناحط مع راساش. واحد جايب ودابا الاخر فرحان اللي جايب نص فرحان. الاخر جايب 0.0 نص فرحان. شي عاود يفرح معاهم دابا. والله شي النشاط. الله يسمح لنا. لك صاحبي عيطت لك ما جاوبتيش. انا سمحلي ما شفتوش. هو في الحقيقه طن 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 طن
ومسواق شحال هو في الحقيقه مسواق، يخليه كيصوري يبقى يضحك ويبقى يشطح بوحدو، ما يتسوق لصاحبو وما يتسوقلوش اصلا لصاحبو. قالك علاش باقي سيليباتير انا؟ شوفوا شنو قال، هادو في ميران. شوف اش يقول، سمعوا باقي على الحال. تيجمع راسو شويه، تيجمع راسو بشويه عليه وكذا فوق ما تجوج، ما كاينش مشكل. هذا الاستاذ قال له خطك هذا، قال له انا استاذ قراه. اول شي قراه مشات صافي. هادشي ما كشقاش الشبخ ديالك، ما تعرفش الشقاش، بقات الثلاجه بوحدك صافي احيد. انا الاستاذ باغي نمشي نشرب الماء. الاستاذ سيرو عندك وتمشي بعيد. هو داك السما هو ونغادي على رجلك مع دوك ما علاش شويه كتلقى راسك فوق البيكار. ها هي اللي قطعت راسك سير يلا شويه كتلقى راسك شاف موطور عاوتاني زيد غادي وشويه كتلقى في الطريق بوطه الليمون زيد عاوتاني فيها تلقى راسك عاوتاني شويه كتلقى راسك كابوطه عاوتاني فات تلقى راسك عاوتاني في شي بلاصه اخرى شويه كتلقى راسك فوق الترافيك فوق الترافيك زيد عاوتاني شي حاجه شويه كتلقى راسك داخل فوضى بحال ايه عرفتي الادم مشى يشرب شويه كتلقى هذا راسك مشى غير يشرب شوف فين مشى عمرو كون مشى يدير شي حاجه اخرى مع شويه راه يمشي. قال لك 6 على 20 في الاختبار 16 على 20 في الاختبار زعما فرق هكا وهكا. ويلي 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 طاطا فرحان ما جاب 16 كتبكي فهمتي خاصها تجيب كثر 18 ل 20 الاخر جابها 6 على 20 وفرحان طاح لقات تسرح. هاد الفيديو دابا كنت شفتو نعاود نشوفو عاوتاني غادي غيدير لكم معاه مدرو غتلقاه بقى فيه هاد الفيديو كاين شي خراب الشرب ما غيدير لا صاحبي او بلان بلانش شي فيها مشات ايوا مشات مسكينه مشات تشري مشات. شوف هاد الفيديو عشاني هذا كيشطح دابا هذا اش غيديروا له مع السكوط ويا مع شتي كيتحس بسنانو كيتشبطو مع الارض شد ضربه في الوجه عنده ولا ضربه خايبه الخوت ضربه خايبه الصراحه ضربه خايبه. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو ديال الخوت رياكسيون فيفا ظريفه الخوت. اخوان خليكم في الانستغرام ديالو تلقاو هنا ولا هنا انستغرام استطيعوا تما الفيديو ديالو المره الجايه رياكسيون الخوت وتفاعلوا معايا الخوت شويه تفاعلوا شويه البارطاج شويه اللايك كذا وهادي شحال هادي كان التفاعل دابا التفاعل نقص طاح بمره وقال حيت تبعت على يوتيوب على ما اظن. وما الخوت من الفوق ما كاين غير لي فيديو الخوت. وما الاخوان صيفطوا لنا الفيديو في انستغرام تلقاو تحت الديسكريبسيون تلقاو حتى هنا النيت. وما الاخوان كان معكم امين ان شاء الله.